نجم يكون زاد من le fait انه في plusieurs moments في حياتي لقيت عباد généreux à mes côtés. Ça commence par les parents, ça commence par la famille, par العباد اللي دايرين بيك، بصحابي. J'avais زاد برشا صحابي اكبر مني في العمر qui étaient très généreux معايا وعاونوني برشا في برشا اوقات في حياتي. Donc نتصور فما شويه من بعد هكا la transmission de valeurs هذيك اللي تقول كيما كانوا عباد généreux معايا، c'est à moi d'être généreux, c'est à moi. كيما عاونوني نعاون، كيما عطاوني معلومات نعطي معلومات. و je pense اللي هكا تمشي الحياة معناها. اليوم ما نعرفش، عاونتني سحر بمعلومة، غدوة je l'ai partagée مع حد في قهوة، ينجم هو il l'a partagée مع حد آخر، ça lui a servi. Alors que انت كان جيت réservé، ما قلتيش الكلمة هذيك ولا tu as pas développé ال discussion هذيك وما حكيتش فيه ال point هذاك. تقعد عندك. كان نجم تقعد عندك انت. أي.